Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh, we are representing Zawiya Maqam Ibrahim. 300 people from India and wish to participate in the upcoming Maulud celebration in Bubaka. Next time, we hope to be there, inshallah. We would like to convey our heartfelt congratulations to our beloved Sheikh Waladul Khairi. May Allah preserve you on this great occasion, Maulud Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Also, we pass our sincere and heartfelt condolence to Father like Sheikh Muhammad Al Khairi from within our deep love. Here is a small gift as a gesture of our participation. مدح النبي المصطفى يحظيك قربا وصفا فهو الدليل المقتفى فقلب راية شرفا بدر الهدى بحر الندى طب الورى سم العدا منه الشفاء منه الردى فسم دور وشفا الله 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 وهو الحبيب المجتبى وهو الذي من قد هبى الحب أولاه الهبة أكرم به ما أشرفا الله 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 وهو الحبيب والخليل وهو المعذب الجميل وفخرنا فخر جليل هنا وهنا قد كفى Allah, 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 Allah. الله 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 له الوسيلة تنال وهي لغير تستحى إذ كان سيد الرجال وهي الصفي المصطفى الله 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 يا ربنا صلي على من فاك رسلا وآلا من قد أجاب بي بلا يوما لست مكتفى الله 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 صلي على من باشرت كتب به ومن جرت والخوارق زرت بآل من قد سلفا الله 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 مولده قد أخمدت له نيار أوقدت صارت مياه فجرت والكسر يرمي اسقفا الله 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 خر كل صنم لمولد المقدم من به من عالمي للمرتلى من قد نفى الله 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 وساقبات الأنجم ترمي لكل مجرم لسان سر الأكرم كائن تترفا الله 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 Allah, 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 Allah. ونوره قد نور أفق البلاد يبصرا في الحين قصر قيصر من أجله منكشفا الله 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 بمولد الهادي البشير سبكي سعير بالكبير للصاحب النكر أو حاسد قد زنفا الله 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 به أرجم ملقي ركاب أولي شرقي من دون سوه الإفك ولا بمكر يكتفى
به أراجي كوني قطبا لهذا الكارن لأهل فلي أكفو ملاذ سلفا هلم حبيبي هلم مولد ذا المهلم إن من لم يكرمي مولده فقد جفا الله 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 ومن يهلمه ينال كرامة ولا كان جاهل أذل فإنه كالحنفا الله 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 فكل من قد حاضر كأنه قد صابر يوم بدر ويراد له ملك شفا الله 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 كذا الذي قد أنفق مالا وجاء مشفقا فإنه كمن بقى يوم حنين وكفى الله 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 ഇസ്രായേൽ വന്നോട്ടെ റൂഹിനെ എടുത്തോട്ടെ പരാതിയില്ല പകരം പ്രകാശം തിരുഹബീബിന്റെ അരികിൽ വേണം നൂറിൻ ആ തിരു